السلام عليكم الخوت. المهم شكرا بزاف على لي فيديو بريسيدون. واليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الموديل ديال الماركتينغ اون ريزومي مختصر وسهل، بواحد الطريقه سهله بزاف كتبقى تفهمي واخا تكون عمرك دخلتي تفهم بالزربه ان شاء الله. المهم دابا ما عليك اختي اخويا الا تورك على ابوني وتقيش الجرس باش تعاونا شويه، وان شاء الله حنا نعطيكم الفيديوهات احسن. المهم نبداو ان شاء الله على بركه الله. بسم الله. اول حاجه غنقراو واحد البلان ديال الماركتينغ، يعني شنو هي شابتر شنو هو كيسكيدي لو ماركتينغ. ثاني حاجه شنو هو لا نوسيون دو مارشي، انواع ديال المارشي وكشي. شابتر 3 غنقراو لي كونسوماتور اي لور كومبورتمون داشا. وفي شابتر 4 غنقراو ايتود دو مارشي، كيفاش غندرسو ليتود دو مارشي وشنو هما التحديات الخارجيه والداخليه وبزاف الاشياء. وفي شابتر 5 غنقراو لو ماركتينغ ميكس، يعني ملي كتولي فيه ربعة هادوك لي بوليتيك دو برودوي، بوليتيك دو بري وبوليتيك دو ديستريبيسيون وبوليتيك دو كومونيكاسيون. ان شاء الله غادي نشرح لكم بطريقه سهله وجد مبسطه. بسم الله. ليست اون بيغينغ. سيدي ما كما تعرف الماركتينغ هو البروسيسي de toutes les activités sociales, économiques, financières pour faire une planification des prix et des biens et services de communication, et aussi sur le management et sur les individus et les groupes. المهم دابا هو واحد المسطره كدير لينا توت لي زاكتيفيتي سوسيال ايكونوميك فينانسيير. المهم علاش؟ باش درنا هاد البلانيفيكاسيون، ندير واحد البلان على لي بري، لي بيان سيرفيس، على الكومونيكاسيون وعلى البلانيفيكاسيون، على بزاف ديال الاشياء ياك. اي اوسي سور لو مانجمنت يعني كتسير كيفاش نسيرو حنايا المقاوله ديالنا، وكيفاش نسيرو سوق الشغل، سوق بزاف كيفاش نتعاملوا مع لي كليونت والكونكيرونس وبزاف. وسور لي زانديفيدي الافراد ولي جروب كيما كانوا، اما افراد ولي جروب كيفاش نجيرو معاهم. Enfin, afin de satisfaire les besoins et les désirs de l'entreprise et son client. يعني هادشي كلشي باش نلبيو حاجيات ورغبات ديال لونتربريز وديال الكليونت. هادشي اللي كاين. المهم هذا هو الماركتينغ. المهم ماشي بغيف. ندوزو سؤال واحد، لي رول دو ماركتينغ. شنو هو الدور ديال الماركتينغ؟ الدور ديال الماركتينغ هو ايدونتيفيي لي سيغمونت دو كونسوماتور، يعني كنحددو تقسيم او توزيع ديال الكونسوماتور. هاد الكونسوماتور كيبغي الكاليتي مثلا طالعه وفي الثمن ماشي مشكل، هذا الكونسوماتور كيبغي السلعه بزاف ما كيبغيش هادي بزاف. المهم كل واحد كنعرفو النوع ديال الكونسوماتور، النوع ديال المستهلك. السؤال الاخرى ساتيسفير لي بوزوان دو كونسوماتور، كيفاش كنسدو حاجيات ديال الكونسوماتور، كيفاش نلبيو حاجيات ديالو كلشي. وكونسوفوار ديفلوبي ادابتي لي برودوي، نتوقعوا نطوروا ونديروا التاقلم ديال البرودوي في السوق ديال المارشي في المارشي. المهم مزيان. لي ديمارش دو ماركتينغ. دابا نمشيو للسؤال الثاني، شنو هما لي ديمارش دو ماركتينغ؟ ديمارش دو ماركتينغ كاين ماركتينغ استراتيجيك، كاين ماركتينغ استراتيجيك، وكاين الماركتينغ اوبيراسيونيل، وكاين الماركتينغ دو ليتود. ماركتينغ دو ليتود غنمشيو حنا بان باغ ان. الماركتينغ استراتيجيك كتكون ا لون تيرم، ماشي تكون هذه. المهم ماركتينغ استراتيجيك كتكون ا لون تيرم، عكس ديال الماركتينغ اوبيراسيونيل كتكون ا كور تيرم. اوكي. المهم دابا الماركتينغ استراتيجيك ا لون تيرم هي دياغنوستيك ماركتينغ، وفيها سيغمونطاسيون، فيها ستيبلاج، وفيها البوزيتيسمون. نمشيو للدياغنوستيك ماركتينغ. دياغنوستيك ماركتينغ في اكسترن وفي انترن. هاد الاكسترن كندرسو فيها لي اوبورتونيتي، ولي مناص.
يعني القوات والتهديدات اللي كتجينا من برا، من لونفيرونمون، لي كونكورونس ايتترا. وهنا في الانترن كندرسو لي فورس و فيبليس. ولي فيبليس يعني كندرسو قوات القوة وفيبليس ديال الضعف الداخلية ديال لونتربريز، اللي هي فهمتي الداخلية لونتربريز ماشي الخارجية. و سيغمونطاسيون سكو سا فو دير سيغمونطاسيون هي ديكوبي لو مارشي، découper le marché en deux groupes. زعما découper le marché en groupe homogène، خاص يكونوا homogène. يعني نقسموا المارشي جوج انواع يكونوا بداك مشابهين باش نعرفوا هذا الكونسوماتور اش كيبغي وهذا اش كيبغي وهذا السن ديالو يعني لاج ديالو، هذا اصحاب لاج كيبغيو واش كيبغيو. والسيبلاج سكو سا دير السيبلاج هو il faut cibler le segment. يعني نختاروا داك لو سيغمون اللي بان فيه الفلوس داكشي غنديرو فا اتاكي فوالا. هذا هو لو سيبلاج. كنشدو داك اللي بان لينا فيه الفلوس والمربحه وكشي كناخدو من تما كنديرو الاتاكي ديالو. و بوزيسيونمون يعني هي ليماج ديال لونتربريز. لونتربريز تكون عندها واحد ليماج زوينه في الخارج المحيط ديالها ومع لا كونكورونس مع الكليونت باش تبقى مزيانه وكلشي مزيان والاستثماريه. دابا ننتقلوا للماركتينغ اوبيراسيونيل اللي كتكون ا كور تيرم. فيها الماركتينغ ميكس بوحدها. الماركتينغ ميكس هي ماركتينغ ميكس هي التسويق المزدوج او التسويق المختلط، ولا يكون هي بوليتيك دو كاتر. كيفاش كاتر هما لي بري اللي كنا شفنا معكم قبيله، لي بري والبرودوي برودوي ديستريبيسيون، لا ديستريبيسيون توزيع. اسمح لي لخد شويه حيت ما كاينش واحد اخر. وكومونيكاسيون المهم انت فهمتي كومونيكاسيون مزيان. قلنا هما لي بري برودوي ديستريبيسيون كومونيكاسيون. كيفاش غدير البري خاص يكون ثمن زوين ومناسب للكليان، وخاصها تعرف راسها واش هي رابحه منه ولا خاسره، وتميز واش يعني واش الناس كيبغيو البري ولا كيبغيو الكاليتي، واش تنقص ولا تزيد. الناس كيبغيو الميكس واحد دير. البرودوي غتشوف ثاني مثلا حسب المحيط اللي فيه هي، واش الناس اللي كيبغيو الكاليتي ولا كيبغيو الثمن. كل منطقه وكيفاش كتبغي. لا ديستريبيسيون هي الفونت، واش كغادي نبيعو الثمن بحال اللي كاين في المدينه، بحال اللي كاين مثلا في الباديه، الثمن اللي كاين في الجبل ولا في الارض. كل واحد والثمن ديالو، كل بلاصه والثمن ديالها والانتوراج ديالها، كل واحد البلاصه ديالها. المهم هادشي راه لقاو بزاف غنلقاو الهضر فيه. المهم انا اختصار كومونيكاسيون ولا بروموسيون ولا بروموفوار، يعني تعزز المنتوج ديالها وتعرف كيفاش تبيعو، كيفاش دير معاه، كيفاش تقدمو البريزونطاسيون بزاف. و هادشي اللي كاين في هادشي. بحال البري عاوتاني كدير مثلا روميز، دير داكشي دابا كريدي اسكونت، دير بزاف ديال الاشياء هنا باش الكريدي. الماركتينغ ليتود في جوج انواع، في ايتود دو كاليتاتيف و ايتود كوانتيتاتيف. كاليتاتيف هي ان ريشيرش لي بوزوان اي لي ديزير دو كليونت، يعني كتلبي حاجيات ديال الكليونت. واما كوانتيتاتيف و اون برون ان بوبولاسيون دوني اي فير ان شانتيون، باش نعرفوا ان الكميه واش كاينه بزاف ولا كاينش بزاف. كناخذوا واحد ايشانتيون، كناخذوا واحد البوبولاسيون كندير فيها ايشانتيوناج صافي نعرفوا واش هادو بزاف ولا شويه، واش حاجه نميزوهم، واش شي باش بلانكيت ولا كيستيونير. ودابا ننتقلوا لشنو هو
لو دياغنوستيك ماركتينغ. لو دياغنوستيك ماركتينغ كيتقسم لجوج: دياغنوستيك اكسترن و دياغنوستيك انترن اللي قلت لكم جوج. دياغنوستيك اكسترن هو الماكرو انفيرونمون. الماكرو انفيرونمون يعني كنديرو بالماكرو انفيرونمون كنديرو الموديل بيستل. الموديل بيستل هو بوليتيك ايكونوميك سوسيو كولتور. كولتور. المهم هذا ماشي مهم. المهم وقلنا تي ستادير هي تكنولوجيك و ايكولوجيك و لوا. يعني لونتربريز كدير لي كدير لوبورتونيتي و لي مناص على هاد كلشي هاد الخدمات السته باش تعرف راسها واش ناجحه ولا خسر واش حاجه دير. المهم على البوليتيك، في السياسه، في الايكونوميك، في التكنولوجيك، في لا لوا، في يعني بزاف. تعرف تحدد لي فورس، تحدد لي اوبورتونيتي و لي مناص. وفي الميكرو انفيرونمون يعني كتمشي لي ميكرو انفيرونمون كتمشي الكليونت والفورنيسور والكونكورونس. يعني غتحدد لي مناص كيف ديما حيت قلنا هما لي مناص و اوبورتونيتي كتحددهم على الكليون، تحددهم على الفورنيسور والكونكورونس. ومن بعد كنمشيو لي دياغنوستيك انترن اللي قلنا فيها. دياغنوستيك انترن فيها لي فيبل لي فيبليس و لي فورس. كديرهم سي لاناليز دو توت لي زاكتيفيتي. كدير لي فيبليس و الفورس سور فينانسيير الماليه ديالها، سور ايمان البشريه ديالها، او اورغانيزاسيونيل. و الماركتينغ يعني التسويق ديال كلشي من جهه البرودوي، جهه المنتوج، من جهه السلعه، من جهه ستوكاج، بزاف د الاشياء كديرهم داكشي انتيغ ديالها. ومن جهه الخدامه فوالا لي بيرسونال لي سالاريي ديال كلشي. وهاد الماتريس دابا ندوزو للسؤال الثاني. الماتريس سوات. الماتريس سوات يدير بالانجليش. سوات زعما ستريت، ويكنس، اوبورتونيتيز، تروست. يعني لي مناص، ويكنس لي فابلاس، اوبورتونيتي. و ستريت يعني لي ستريت تريس لي مناص. اش يقول لك هاد الماتريس سوات؟ هي سي ان اوتيل دو بلانيفيكاسيون ستراتيجيك permettant de réaliser le diagnostic interne et externe. يعني هاد السوات هي واحد البلانيفيكاسيون كتسمح لينا باش نديرو هاد لو دياغنوستيك انترن و اكسترن. حنا قلنا لو دياغنوستيك انترن و اكسترن اش فيه هو الماكرو انفيرونمون، في الميكرو انفيرونمون. وهادشي هو فيه و دياغنوستيك انترن هي كدير هادشي كلشي اللي هيومان فونكسيون ديالها. Qui se fait par l'entreprise pour savoir sa situation d'une image sur le marché. باش كدير المهم بالشركه باش تعرف راسها الصوره ديالها في المارشي. اكزامبل مثلا كتلونسي ان برودوي سور المارشي كتعرف راسها من هاد الدياغنوستيك انترن اكسترن تعرف راسها واش غادي تخسر ولا تربح. من بعد كنديرو لو ماركتينغ لوتود. الماركتينغ de l'étude fait l'étude de marché. L'étude de marché ou l'étude de marché sont particulièrement importantes pour l'entreprise dans le but de mieux comprendre le client et battre la concurrence. كدير l'entreprise من أجل تفهم مزيان لو كليون و تباتي لو كونكورونس، يعني تحارب لو كونكورونس المنافس ديالها. المهم ليتود دو كونكورون هو خاصك تعرف اول حاجه سا بار دو مارشي، تعرف انه اشنو هو المكانه ديالو في المارشي، واش الناس كيسولوا عليه، الناس باغينو، باش معروف، باش هو كيتميز. ولا بويسونس دو سو مارك، يعني القدره ديال المارك ديالو، باش كتميز المارك ديال السلعه ديالو، واش به هادي بلا امبالاج بالقوالب، المهم تعرفها. ولا سا فينانسيير، واش عندو شي فلوس، مول مزيان، مجبر راسو، كاين شي فلوس ما كاينش. و سون النيفو تاعو في السوق، النيفو تاعو واش طالع ولا هابط ولا نازل. ولي تيت دو كونسوماتور هي كومبيان، كيفاش ندرسو لو كومبيان دو كومون ليتيد دو كونسوماتور هي كومبيان سونتيل دون لو فونير، شحال غادي يكونوا في لونفونير، واش غيتزادوا ولا غيتنقصوا، المهم السلعه عندنا واش غتزاد ولا تنقص ايتترا. وكي سونتيل لاج ديالهم، ولاج ديالهم واش غادي لاج واش الفئه
الصغيره ولا الفئه الكبيره ولا الفئه المتوسطه اللي غتاخد البرودوي ديالنا، والسكس واش نساء او رجال، والنيفو دو في الحياه ديال غيبقى مستمر. ومن بعد كنمشيو كون إل أشوتيل وكون متى يشترون، يعني واش الفصل الشتاء ولا فصل الخريف ولا فصل من الفصول ولا في المواسم. او أشوتي لازم فين غيشريو، واش غيشريوه في السوق ولا يشريوه في شحال، المهم في مكان غيشريو فيه نعرفو فين كيشريوه. ايوا كال سون لوغ اتونت موتيفاسيون لي وشنو هما خصنا نعرفو لوغ اتونت، يعني شنو هما اللي كيبغيو هما وشنو هي الحاجه اللي كتجبدهم، الموتيفاسيون كتجبدهم لي بوزوان لي شوا، اي حاجه اللي عندها علاقه بالكونسوماتور باش دابا نكملو نسيطرو عليه في السوق دو مارشي. المهم هذا هو لو ريزيمي دو الماركتينغ، فيه ديك جميع الخطوات اللي درت لكم من هنايا ريزيمي ضاف وجيز، وان شاء الله هذا راه مختصر بزاف وفيه توت لي نوسيون استفد منهم. وشكرا بزاف على الاستماع ديالكم لسمعتوا الفيديو، ونتمنى لكم حظ سعيد في الامتحان ومع السلامه. وما تنسوش ابوني وجيم لا بغيتو سي بروبلي الى او ريفوار.